أساس أي حديث عن التنمية المستدامة وجود أرضية ديمقراطية تضمن حقوق الإنسان وحرية الرأي والإعلام، مروراً إلى تأهيل الكفاءات الفردية لدى النساء والرجال على السواء، هدفاً إلى خلق الحماس لدى المواطنين للارتقاء بالمجتمع. This is a man's world, but it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl. You see, man made the car, man made the car take us over the road. Man made the train to carry the heavy load. Man made the electric light to take us out of the dark. Man made the boat for the water like Noah made the ark. This is a man's world. التحدي الحقيقي للديمقراطية المنشودة هو إقناع المرأة بأن لها حقاً وقدرة على المساعدة في إحداث كل التغييرات الضرورية. ما بالنسبة للأسرة والنهوض بأوضاع المرأة، فإنني قد أبرزت إشكالها الجوهري غداة تحمل الأمانة العظمى لإمارة المؤمنين، متسائلا في خطاب 20 أغسطس لسنة 1999 كيف يمكن الرقي بالمجتمع والنساء اللواتي يشكلن نصفه تهدر حقوقهن ويتعرضن للحيف والعنف والتهميش في غير مراعاة لما خولهن ديننا الحنيف من تكريم وإنصاف. المغرب مقبل على لبنة جديدة في بنائه الديمقراطي، ومحطة 9 مارس ثورة إصلاحية في مسار المغرب المتطور، والتي بادر وأعلن عنها صاحب الجلالة الملك محمد السادس في خطاب 9 مارس 2011. إصلاحات من عمق المطالب الشعبية وضمنها المرأة. تعزيز مشاركة المرأة في تدبير الشأن الجهوي خاصة وفي الحقوق السياسية عامة، وذلك بالتنصيص القانوني على تيسير ولوجها للمهام الانتخابية. المغرب الذي تمثل فيه المرأة نصف الساكنة، ورغم بروزها في مجالات عدة كمحاربة الفقر والتربية والتعليم والخدمات الصحية والتدبير العقلاني للموارد الطبيعية وبعض مراكز القرار، إلا أنها تبقى أحيانا بعيدة وأحيانا غير مكترثة بالعمل السياسي، مع أنها وفي ميادين كثيرة تصبح أكثر حماسا واندفاعا وإنجازا من الرجل. مستقبلنا التنموي رهين من خراط هذه الفئات من النساء وغيرهن في السياق السياسي والاجتماعي. الإسهام في الحياة العامة وتغيير العقول وقيادة الجهود مسالك آمنت بها فئات عريضة من المواطنات داخل الهيئات السياسية، وصولا إلى ترسيخ دولة الحق والقانون التي هي أساس التطور الاجتماعي والاقتصادي.
الرؤساء ديالنا والوزاره والناس اللي كيتاخذوا القرار في المغرب، وقدرنا نوصلوا حتى دخلنا بزاف ديال التقنيات، ومنهم استعمال هذه المحطه، محطه التشعيع لحفظ الاغذيه اللي موجوده في طنجه، اللي هي اول محطه موجوده بالنسبه للدوله المغربيه كامله. والمراه خاصها لازم ما خصهاش تتنى ان شي واحد اللي يجي يدفعها، خاصها هي تحاول تدخل بزاف زعما تدافع على الحقوق ديالها، والحاجه اللي مقتنعه بها تحاول تعملها. ديك الوقت مش تجبر ان لا النساء ولا السيدات كلها بهم باش يعملوها باش توصل للمكانه اللي هي كتهمها. المرأة المقاولة كتعرض لكثير من الضغوط من الناحية السياسية والاجتماعية والاقتصادية، ودائما المرأة كتناضل وكتبذل جهود مضاعفة على اللي كيبذلها الرجل باش طبعا تفرض راسها على الساحة وتكون في موقع القرار. رأيي كنشوف لازم المرأة تستغل حقها في المواطنة كاملا اللي هو حق مشروع، وتساهم في العمل السياسي، وتختار الحزب اللي كيتماشى طبعا مع المبادئ ديالها في الحريه وفي المساواه في جميع الحقوق. كنشجع المرأة المقاولة أنها تهتم بالمجال الاجتماعي والمجال السياسي، لأن هاد الأمور كيخولها واحد يعني باش تفهم أكثر وتعرف أكثر بالنسبة للدومين ديالها، وحتى هاد المجال هذا يعني كيخول لها أنها تكتسب شخصيتها أكثر قدام المجتمع. فاعلة جمعوية من منطقة خميس هجرة، كنعمل بواحد العديد من الجمعيات اللي كتهتم بشؤون المرأة بصفة خاصة. مؤخرا أسسنا واحد المكتب اللي كيهتم بقطاع المرأة التابع للحزب الأحرار، والحمد لله يعني حنا اليوم خريطة صفية كاملين فاعلة جمعويات مختلف الجمعيات، كنقدروا الحمد لله نوازنوا بين العمل ديالنا كموظفات، وكنطلب من النساء الاخريات اللي ما منخرطيش معنا في هذه الجمعيات واللي عندهم كفاءات حتى هما ينخرطوا معنا في هذا العمل هذا السياسي، باش المرأة تزيد ترتقي في السلم. بصفتي محامية كنمارس المهنة المحاماة كفاعلة في المجال القانوني، والكل كيعرف المهنة المحاماة بأنها واحد المهنة صعيبة وإنسان كيتحمل فيها واحد الجهد كبير، ولكن في المقابل أنا مواطنة وكيلزمني بأنني نشارك في الحياة السياسية والمجتمع. لذلك كندعو أي امرأة في المجتمع سواء كانت ربة بيت أو موظفة أو عاملة أن تشارك في هذه الحياة السياسية، لأن المرأة باعتبارها نصف المجتمع وباعتبارها أكثر عطاء. أكثر يعني غادي نتفوق، غادي نوصلوا 1000 طفل. كنحاولوا ما نصردوش الناس، لأن كنحاولوا نعملوا السياسة ديال القرب باش نقربوا المواطن اكثر، لان كتعرفوا بان كاين مشكل ديال المشكل المادي، وهذا المشكل هذا هو اللي كيخليو الناس المشكل ديال الاعذار كيشكل لهم واحد المبلغ اللي هو لا باس به، وكنحاولوا حنايا نوزعوا عليهم هذا المبلغ. السنه الفريطه ما كانش عندنا الميزانيه، خدمنا مع المحسنين، وهاد السنه هذه حاولنا دفعنا باش تكون عندنا ميزانيه خاصه ديال الاعذار ديال الاطفال، وكل سنه غادي ندافعوا باش نكونوا هاد القطاع الاجتماعي تخدم على احسن وجه.
التحاقي بالعمل السياسي بحقيقة أكسبني فرصة لأولا اشتغال على ذاتي وتكوينها وتأطيرها، حيث اكتسبت رصيد من الكفايات والمهارات، خصوصا المهارات الحياتية كالتواصل، كالتفاوض، كالإقناع، كمقاومة الضغوط، تدبير الخلاف. كما أيضا اكتسبت تجربة فيما يتعلق بالتنظيم والتأطير وتخطيط البرامج والمشاريع. عملي أيضا في المجال السياسي أكسبني كذلك تجربة فيما يتعلق بالتعرف على كيفية سير الشأن المحلي والحكمة الجيدة. أيضا عرفت عن قرب موقف الرجل من المرأة، خصوصا فيما يتعلق بالمجال السياسي، وأيضا ساهمت بذلك فيما يتعلق بمقاربة النوع الاجتماعي. Le projet s'appelle les Jardins d'Azila, c'est Azila, donc dans la région nord du Maroc, la région de Tanger. C'est un projet sur 5 hectares et qui est basé essentiellement sur la construction durable et l'écologie. Dans le concept écologique et construction durable, nous avons intégré l'énergie renouvelable, donc tout ce qui est éclairage public pour les jardins, pour les routes. Nous avons utilisé des blocs écologiques pour l'isolation des bâtiments, autant dans les chapes que dans les murs. Nous allons procéder au triage des ordures ménagères dans le site, puisque c'est une résidence gardée, et beaucoup d'autres idées dans ce genre. Donc cette bataille, c'est réellement une bataille depuis maintenant bientôt 3 ans. Elle est à la fois la bataille d'une femme, mais aussi d'un concept de vie, d'un projet. Et aujourd'hui, j'invite toutes les autres femmes comme moi à vraiment travailler dans l'intérêt de notre pays, dans l'intérêt du Nord, et de se battre réellement pour pouvoir améliorer la qualité de toutes choses, la qualité de vie, la qualité d'éducation, la qualité de la santé, de l'environnement. Enfin, c'est vraiment un ensemble. Et donc, c'est un appel aux femmes, aujourd'hui, et très fort, et de tout mon cœur, à leur dire, participez à la vie politique, participez au moins en donnant votre vote, qui est extrêmement précieux et qui justement évite et cadre notre politique, et si possible qu'elles participent elles-mêmes, parce que les femmes ont la qualité ou le défaut d'être extrêmement tenaces et beaucoup plus, je dirais, plus persévérantes et jusqu'au boutisme, elles vont jusqu'au bout. Donc je les appelle à s'accrocher, et de mon expérience, je le dis, c'est une expérience extraordinaire, dure, certainement dure, mais une expérience qui est vraiment extraordinaire et qui vaut la peine de vivre.